جامبو. جامبا. جامبو هي سلام اللغة السواهيلي، اللغة المحلية هنا. الوطن اللي جالسين فيه هو سميتو تاسا لوج. بالنسبه علاش اخترنا هذا اللوج هذا بالضبط، هذه مهمه اللي عندهم البيبيز. هذا هو الفندق الوحيد اللي قبل لنا لبيبي واللي خلانا اننا نديهم معنا في الطوموبيل فاش نمشيو للسفاري. كاع لي زوطيل واحد اخرين اللي كاين في قلب السرنجيتي ممنوع تدي معاك الولاد للسفاري الا كانوا قل من 6 سنين. واش اصلا الا كانوا قل من عامين ما يجلسوش معاك في الوطيل اصلا، ممنوع. والايجابيه واحده اخرى علاش هاد اللوج مزيان، حيت في قلب سيرينغيتي فاش تجلس في قلب سيرينغيتي تيكون عندك غير اوقات معينه انك تكون في الجيم درايف اللي هي ديك الطوموبيل اللي كتمشي فيها، حيت ممنوع انك تمشي على رجلك. كيبداو في وقت معين وكيسالوا في وقت معين، يعني 7 ل 6 العشيه، 7 الصباح 6 العشيه، يعني ممنوع انك تخرج يكون الجيم درايف في غير ذاك الوقت هذا. بالنسبه لهاد اللوج هذا جاي خارج على سيرينغيتي ب 10 دقائق يعني في الخرجه ديالو، وعندهم الحق يديروا شنو ما بغاو. دونك هما كارين هاد الارض هادي. دونك داونا الجيم درايف في 5 الصباح وداونا الجيم درايف في 8 الليل، تنقلبوا في الظلام على السبوع، حيت داك الوقت فين تياكلوا تيكونوا كيخرجوا فوق ما بغينا كنمشيو. داروا لنا فطور وغدا برا في الخلا في وسط الحيوانات، دونك ما كاينش يهضر معاهم. هادو هما الايجابيات اللي عجبونا في هذا الفندق هذا. دونك اول ما وصلنا مشينا لزياره قبائل الماساي اللي هي من اقدم القبائل الافريقيه اللي باقا كتعيش الحياه البدائيه لحد الان. كيتواجدوا في ما بين جنوب كينيا وشمال تنزانيا. فاش وصلنا استقبلونا برقصه الماساي اللي كيقدمها المحاربين الرجال ديالهم والنساء المهيئات للزواج. النساء في هذه القبيله هما اللي كيتكلفوا بالبناء ديال البيوت ديالهم، تيبنيوها من اعواد ديال الاشجار والفضلات ديال الابقار. البيوت ديالهم صغيره بزاف وما كاينش نوافذ كبيره اللي غتدخل الضوء الكافي والتهويه. دونك فاش دخلنا جلسنا غير شويه ما قديناش نكملوا، صافي خرجنا تنقطروا. You're gonna be the father. This is a new house. The way you can be building one of the new house in the Maasai culture. So women build the homes? Yes, the women build their own homes. This is the function of the women in the Maasai culture. It's interesting, huh? Yeah.
And this will be like safe for the rain as well. Yeah, they put some plastic on the top of the house together with cow dung, so it can be supported. And then during the rain period, the water cannot be linking. It's dark, huh? It's kitchen. Yeah, this is a kitchen. Come here, Papa. So they sleep here or not? Yeah. Huh? Yep. Yeah? Yeah, this is my house. Oh. Oh, your okay. house. Yeah, welcome. Oh, this is your wife? This is my wife. Okay. Yeah, Your baby? this Yeah. is my baby. What's her name? Yota. Tialo. Tialo. Her name is Tialo. Tialo. Yep. Nice. Name is Tialo. أكثر حاجة قيمة عند قبائل الماساي هي الأبقار ديالهم، بحيث أن كل ما كان الراجل ولا العائلة عندهم أبقار أكثر كل ما كيعني أنهم عندهم فلوس غنيين، والراجل هو اللي كيتكلف بالرعي ديال الأبقار، وممكن أنه ينعس معهم في الستيبل ولا في الزريبة فين تيكونوا باش يحميهم من الفهد اللي كيهجم عليهم في الليل. Of the baby cows and baby goats. So she's a very busy mother. Yeah. Hey. Would you like to milk it? Oh, we know. You wanna do it? Cow. I can do it. You wanna do it? I can. I don't mind. Yeah, naweza kufanya. Yela na rasa. I hold her. You're running away. Yeah, I think she's gonna stop. Can move now there. But she doesn't see you. She doesn't like you. من بين عادات وتقاليد ديال قبائل الماساي اللي غريبة شوية أنهم عندهم رجال تيتختنوا على 16 عام جماعة في وسط القبيلة ديالهم، وما خاصهمش يرمشوا او لا غادي يوليو عار في وسط الناس ديالهم. وباش الراجل يولي مهيئ للزواج خاصو يدوز عبر مراحل اللي منها الختان، والمرحله الثانيه هي انه خاصو يقتل سبع باش كيولي محارب. ولكن مؤخرا الحكومه التنزانيه منعت هذه القضيه حمايه للاسود. المشروب المفضل عند هذه القبائل هو دم البقر، تياخذوه تيديروا سهم في الرقبه وتياخذوا الدم وتيخلطوه مع الحليب، هو اساسي في الفطور ديالهم وضروري خاص يكون حاضر في الاحتفالات والمناسبات ديالهم. وكذلك من التقاليد عندهم ان الراجل عنده الحق يتزوج حتى ل10 د العيالات بشرط ان كل مرة يسكنها في بيت ديالها بوحدها اللي كتبنيه هي راسها. Buyala mama buyala mama